بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق. الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولين وآخرين وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا رزاق يا قادر يا رزاق قل هو الله أحد يا رزاق الحمد لله يا رزاق الحمد لله يا رزاق والله الصمد يا رزاق إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.